بحال اللي مبغاش يدخل بيا في ديك الليله. ما بغاش يدخل. كيقول لي حتى الغدا. قلت له انا ماشي مشكل، ما عنديش انا مشكل. شوية في الليل حتى مشينا نعسو، حيد حوايجو، فاذا به كنتفاجئ فاش تعرى، كنتفاجئ عنده عضو نسائي بحالنا، بحالو بحال باقي النساء. بحالو شفتيه؟ بحالي بحالو. يلا. في الشكل هو يعني رجل بلحيته كل شيء، يعني رجل، يعني ما تدخلكش البال انه عنده عضو نسائي. كملي. صافي انا تصدمت، بقيت كنبكي، تصدمت. فبقى تيقول لي يعني صافي اذا ما بغيتينيش نطالقوا، حتى حد ما يسقنا الخبار، حتى حد. هادي في الاول. وكيفاش نعس معاك ديك الليلة؟ عادي، بحالو بحال، يعني بحال اللي معايا غير مرا وصافي. انا صافي كرهت ملي شفتو في ديك الحالة. لا، واش عنده العضو الذكري ديالو صغير او لا عنده عضو نسائي؟ عضو نسائي. شفتيه؟ عضو نسائي وفيه عضو بحال الخنتات. عضو ذكري صغير. صغير بزاف. يعني بحال قد الصبع الصغيور. بحال النساء. كملي. مشكلة كارثة. صافي انا عفتو، صافي عفتو، ما تقبلتهاش. ما تقبلتيهاش. ما تقبلتهاش طبيعة الحال. وشنو درتي ديك اللحظة؟ صدمت، قلت له نمشي بحالي، قال لي لا شوها، صافي سكت. بحال هكا قال لك؟ قال لي غير خد دوز سيمانه. وما الحركات ديالو دابا شحال نجي كنتي مصاحبه معاه؟ ما تصاحبتش معاه. دغيا جا خطب. كنتي مزروبه على الزواج. يعني خزن عليا. خزن عليك. ولكن شوفي اسمحي لي، راه بعض المرات تقدر يبان التصرفات ديالو انثويه، تيهضر بهذيك الهضرة ديال العيالات وداك الشيء. لا ابدا. عنده اللحية ولا ما عندوش؟ عنده اللحية، عنده الطولة، الجريدة، يعني اي بنت تمناه. دخلنا لك بجار الله. والله بنات الجيران كاملين عجبهم. كلهم قالوا لي هذا هو الراجل اللي تمنها اي مرأة. يعني الطولة، الجريدة، اللحية، يعني كامل مكمول. في الاخر طلع عنده عضو نسائي. ويلي راه هادشي راه خطير. يعني هو خليقة من عند الله. يعني من عند الله. انا ما نلوموش، ما نلوموش. ما نتشفاوش. كيقول لك حنا نحطوها باليه وما يهزوها جديدة. ما يخبيش عليا وصافي. ما كانش عليه، كان عليه يصارحني باش حتى انا نرتاح وصافي. انا دازت السيمانة مشيت لدارنا. اش قالوا لك داركم؟ انت يلاه تزوجتي به، داركم كانوا موافقين على هذا الزواج بعدا في البداية؟ ساقوا الخبار في الاول. انا الوالدة ما سبحان الله قلبها ما كانش مرتاح. واش قالت لك؟ قالت لي بلاتي حتى نسولو حتى، وفي التالي وافقات. و7 شهور الناس كيكتبوا في commentaire 7 شهور انت ما عارفاش. يعني 7 شهور ما خرجتي معاه، ما عنقك، ما في القهوة صافي، ما عنقك ما والو. يمكن عنقني، حتى عنقني مرة واحدة في الطوموبيل، يعني عادي، يعني ماشي اننا مارسنا انا وياه ولا والو، يعني والو ما كاينش. وعلاش قلتي انا اتصل بشوف تيفي باش نفرقع هاد الرمانه؟ علاش اتصلتي بينا؟ ما بغاش يطلقني. انت بغيتي تطلقي؟ قال لي كنبغيك ما نطلقكش. تيهضر الراجل زعما السلام كدا صوتو حرش كدا. صوتو دابا نوريك اخويا ال audio تسمعو. انا نوريك الاوديوات وتسمعهم. راجل les photos، انا نوريك les photos. دابا صحاباتك شحال خسرتي على العرس بالرجوله وما تكذبيش عليا بكل امان؟ راه تقريبا 3 المليون اخويا، 3 المليون تقريبا. وصحاباتك شي تسلبناه شي. صحاباتك شنو تيقولوا لك؟ النقافه الى يومنا هذا مازال كتسني. ويلي وانت جدك تزوجي والنقافه؟ اخويا انا قلت نفرح براسي بحالي بحال البنات. انت كتشوف الصدمة. ويلي ويلي. عدلت تيقول لك حتى زين ما خطاتو الاولى. هو زويون زعما. زوين. يلا. يعني اي بنت تشوفو عاد تمناها. انا قلت لك البنات كلهم قوصوا عليا نهار العرس كيقولوا لي سعداتك سعداتك سعداتك، ربي يعطاك راجل غزال. كارثة كارثة بكل امانه، هادشي كارثة صعيبة راه ماشي سهله. فهمنا خويا. دابا كون صارحك كنتي تقبلي به؟ لا. وانت كتقولي كون صارحني، يعني كون صارحك كون ما نقبلش خويا، ما تسطيت. دابا تسميتي، تزوجتي، درتي العقد، كلشي، تصيدتي. ايوا ما كاتب. دابا انت مازال بنت؟ مازال بنت. ما دار والو في الليلة ديال؟ انا قلت لك شفتو تصدمت، شحال نخليه يدير ليا عاد مازال؟ لا حول ولا قوة. الناس مع واحد مرا بحالي بحالها. مرا. عنده بحالو بحالنا. لا حول ولا قوة. انا داكشي عفتو. الصدمة كي كانت الصدمة ديالك؟ تصدمت انا، راه الى يومين هذا ما كناكلش، وليت نوزن 48 كيلو. تصدمت. حاليا مشيت عند الطبيب النفساني. فاش فقتي الصباح راك عارفه الليل العروسة والعريس يمشيو، تتفيقوا الصباح صباح مواليه، عرفتيها بالملحه والسر عليك، كيفاش فقتي؟ صافي انا عطاني امل غيطلقني، صافي. كيف فقتوا الصباح جاو الناس، جاو لكم صافي قلت لهم الفطور عادي، قلت لهم انا مريضه صافي، ما قلنا حتى شي حاجة، اتفقنا انا وياه بانني ما نخرجش السر. المشكلة حتى والديه ما عارفينوش عنده عضو نسائي. حتى والديه هو ما عارفينوش، هو قال لي هو زعما راه فاش يكون صغير يبان زعما مو تعرفو. ما حتى من بعد الام ديالو قالتها ليها ماما في التليفون. ما كانش خبر الام ديالو؟ لا. عجيبة القضية. دابا هو مشى سافر وما طفى عليا التليفون. عمرو كان عنده علاقات مع بنات؟ ما عرفتش خويا واش ما عاودش ليك قال لك نصاحب مع هذيك؟ ما تقوليش لا. والو؟ لا. لا حول ولا قوة الا بالله. كملي. دابا كنتسنى، بغيت شافوني محامين ولا شي حاجة، شي حد يوقف معايا الله يرحم لي الوالدين. بغيت غير ناخذ طلاقي صافي، ما بغيت والو. زعما هو عنده عضو ذكري نسائي، وفاش كان كيمشي للحمام كي كان تيدير؟ ما عرفتش انا، ما عاودتيش، ما شرحتيش، ما سولتيش هاد الاسئلة؟ ما عرفتش. ما عندكش فكرة؟ لا. لا حول ولا قوة. يعني هادشي غريب، الواحد يصارح ما يبقاش مخبي داك العيوب اللي عنده. بغيتي نطلق. بغيتي تطلقي. علاش جيتي شوف تيفي؟ بامانه علاش جيتي؟ قال لي اللي طلق، قال لي لا طلقتي راسك ما تسالي حتى حاجة. انتي وكرا ما شنو حقك بغيتي تطلقي؟ ما يمكنش انا، واش انا الشوهه خويا، الشوهه وفي الاخر نخرج هكذاك، ما يمكنش. انا العرس شحال خسرت عليه. ويا ربي دابا عاد طلقي، دابا مصيبة. ولا ما بغيتش يطلق وثاني مشيتي ثاني وطالبك شنو تقولي للقاضي؟ دخلنا عليك بجاه الله دابا توقفي قدام القاضي شنو تقولي ليه؟ في الاول فاش قال لي نتفقوا نطلقوا وما نضيعكش ونعطيك كاع داكشي اللي خسرتيه في العرس نعطيه لك، هذا النهار الاولاني. في التالي دابا صافي ولا كيتهرب، ما عرفتش. ولا تيقول لي ما نطلقكش انا بغيتك، قبلي عليا هكذا.